السلام عليكم ومرحبا بكم متابعينا الكرام، متابعاتنا الكريمات. في هذا الفيديو غنحاولوا نتقربوا اكثر من الاشغال فين وصلت في ملعب الامير مولاي الحسن، الملعب اللي بدات فيه الاشغال في سبتمبر 2024. غير تبلغ الطاقة الاستيعابيه ديالو 22,000 متفرج، هو بالتالي كيكون اكبر نوعا ما من ملعب البريد كذلك اللي موجود بالرباط. هذا الملعب اللي كيمتاز بالوجود ديالو قلب مدينة الرباط، هذا الشيء اللي كيميزو على باقي الملاعب الأخرى. الأشغال مستمرة فيه ليل نهار، وصلت الآن انتهاء من المدرجات العلوية وبداية عملية التسقيف كذلك. أرضية الملعب مازال فيها الآلات وفيها الأشغال اللي باقي ما بداش تي أرضية العشب. بهذه الوتيره اللي غادية فيها الاشغال بارضيه الملعب او في هذا الملعب، واش كيبان لكم انه يمكن يكون موجود في الوقت المحدد؟ كنتظر الاراء ديالكم. شكرا على الوفاء ديالكم، الى لقاء قادم ان شاء الله. Bye.